هل تدرون ان اكثر من مليار انسان بالعالم يعاني من الوزن الزائد او السمنة؟ الموضوع هو مو بس شكل او مظهر، الوزن الزائد يسبب مشاكل خطيرة مثل المرض السكري، الضغط، امراض القلب، وفي بعض الاحيان انواع من السرطان. بس خلي احكي لكم الموضوع ببساطة، هو يعتمد على معادلة وحيدة بسيطة، انه اذا الاكل اللي ناكله اكثر من اللي نحرقه، جسمنا راح يخزن هذا الاكل والدهون كوزن زائد. اما اذا نحرق اكثر من اللي ناكله، جسمنا راح يبدي يستخدم هاي الدهون كمصدر طاقة، ولهذا راح نقدر نخسر الوزن. So الحل شنو؟ لازم نخفف الأكل العالي بالسعرات، نتحرك أكثر ولو شيء قليل كمسافة ربع ساعة أو نص ساعة باليوم، وننام بانتظام، لأن قلة النوم تخربط الهرمونات وتخلينا نجوع أكثر، ناكل أكثر، ويزيد وزننا. ما يحتاج واحد يسوي رجيم قاسي ولا هرمونات، بس تغييرات بسيطة وبشكل مستمر راح تخلي الإنسان يعيش نمط حياة صحية. كانت معكم دكتورة بتولة البطاط من أستراليا. تابعوني على صفحتي لمزيد من المعلومات الصحية.